أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى أهل بيتك المنتجبين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا غريب يا مظلوم، كربلاء كربلاء كربلاء، يعني الفواطم ترتعب، كربلاء يعني الخيام بس تلتهب، كربلاء يعني نهار ما ينشرب، كربلاء معناها سبي العائلة، كربلاء منبع هضم واصل مصاب، وقصة جراح فاتحة أم الكتاب، بيها تتذبح شيوخ ويا شباب، بيها كم موقف صعب نتخيله، كربلاء من تنذكر نجري الدماء، بيها تبكي من حزنها كل سما، هي أول قلب فجعت فاطمة، وبأرضها صوت كل صرخة اعتلى، كربلاء بها قمار هاشم يروح، بها سبط الهادي يتلقى الجروح، بها زينب تجري دمعتها سفوح، بيها كل طفلة تضيع عن بالفلا، كربلاء يبقى أبو اليمة وحيد، لا أحد عنده ولا ناصر سديد، والحديد بوحده ما يقدر يفيد، بس فقط سهم العدى يلبي له، كربلاء يتعنى له حسين الشمور، صيح حسين حسين، حسين أيوة حسين، كربلاء يتعنى لحسين الشمور، يصعد بصدره عجب وقت الظهور، يحزن حرى والنزف مثل الجمور، شلون موقف نقدر احنا نرتله، صح ونادي وحسينا، وصلت الضعينة إلى كربلاء، وأخذ أبي الفضل ينزل مولاتنا زينب من المحمل، نزلت اللي أبو الفضل حارس خدرها،
جنها أمها فاطمة الزهرة بسترها نزلت اللي ما أحد يعرف قدرها وما وصل أيوب ذرة من صبرها نزلت وقامت وين والناشجية يا قمر لا تقول هذه الغاضرية خايفة تجرح متون سياط ومية وانت ويا حسين عالغبرة رمية والله قام يسلي وخيته ويمسح دمعها وقال زينب وحق من كسرة وضلعها خيمتك أنا يا بعد أهلي درعها ولا يهمك راسي وجفوفي وقطعها خذت من التراب قبضها النجيبة وقالت الله يعين قلبي على المصيبة مدري وين يطيح نور الله وحبيبة وانا عدت الاوقف بحالة رهيبة تقل اخويا اخويا بس نزلت وانا اشعر بالكسيرة تشافها والباكر وانا كبيرة وما ادري اصرخ يا علي حيرتنا حيرة لو أحشم بالفضل صاحب الغيرة أسأل ونار الحزن تحرق حشايا شلون شلون حالي من شمر يركض ورايا وهذه تنعى عم ما عندي عبايا وذيك من ضرب العصا تصرخ كفاية تقلها يما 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 الحسن يا يا يما يا يما لفين الطفية يما بلوعة الأحزان وشوف الدنيا ظلمة بوجهي والأكوان وأحس قلبي فزع من شاهد العدوان زمر يم الخيام وتحير الوجدان تقلها أشوف من الشراب الطف كثير أعلام وعلينا تجمعت هالوادم الظلام أسكن لوعة قلبي ودليلي هام وعاتب هالجفين يم الحسن لونه وإن كان هذي كربلاء بشروب بلايا ونزلوا ترى لاحت علامات المنايا لازم بجانب هالنهار نقضي ضما واجسادنا تبقى على الغبر سليب كم شاب ما يهنى بشباب يظل معفو
كلنا بثراها نضال عرايا ومال نقبو هذي مصارعنا ووعدنا يوم عاشور طير المنون اسمع على راسي نعيب حزينة العقيلة وتون والنشجية يا خويا ابو فاضل وصلنا الغاضرية يا نظر عيني ودليلي ما احد غيرك كفيلي هذا الك يا نظر عيني ودليلي ما احد غيرك كفي حزينة العقيلة وتون والنشجية يا خويا ابو فاضل وصلنا الغاضرية يا نظر عيني ودليلي ما احد غيرك كفيلي يا نظر ما احد غيرك عندك اعلى ماجور يا نظر عيني ودليلي ما احد يا قمر عدنان انت حدر الثاني وادري عنك يا حبيبي حاشة انساني امسح دموعي يا خويا زينبك اني بس وصلت الغاضرية هاجت احزاني اي حجابي برقبتك يا ابو النفس الابية واريدك تضلل يا ابو الغيرة علي دايم قبالي اشوفك يا عسى تسلم تشوفك يا نظر عيني ما احد غيرك كفيلي يا نظر عيني يا نظر عيني ما احد غيرك اقسم بصدر الزكية وجاري دمومه يا ابو الغيرة بوجودك انا محشومة اقسم بضلع الزكية وجاري دمومة يا ابو الغيرة بوجودك انا محشومة ومن اشوفك خويا قلبي تنجلي همومة ويا عسى منك يا خويا ماني محرومة يا خيمة تلمنا انا وكل الحرام سلامي على روحك يا شيال العلام يلي ما انسى جميلك ماكو بالدنيا مثيلك يا نظر عيني ودن ما احد غيرك يا القيلت من المدينة طلعي بحماية انا ما اشتكي الذلة وانت ويايا انا منك وانت مني صاحب الراية لهذا ما تقدر يا خويا تسمع بجاية يا شمعة بحياتي يا شمسي والضوى تحبني وعليا تخاف من الهوى شقد علاقتنا عجيبة يا دوا قلبي وطبيبة يا نظر عيني ما احد غيرك كفيلي يا نظر عيني يا نظر عيني اخويا يا عباس عمري فدوى لعيونك ما اعيش انا يا خويا لحظة من دونك مدري وين اتجه باكر من يطبرونك وعلى جرف النهر ويلي هناك يخلونك رومية اشوفك بلا يسار ويمين واسمعك تقلي بعد لا تعتبين قلي خويا شلون عينك بالسهم مصيوبة عينك يا نظر
أحسنتم مثابين ومأجورين، أفلح من يصلي على محمد وآل محمد.